مثلا هادو هما لي بوين دانتيغي والتصويره دايره بحال هكا. مثلا كاين شي لعيبه هنا شي تخربيق بحال دونك دابا لا ابليكيتي السيفت على هاد لي بوين دانتيغي وعلى هاد لي بوين دانتيغي اللي عندك هنا مثلا غتقدر بالسيفت تعرف باللي هذا البوين دانتيغي كوريسبون لهذا وهذا كوريسبون لهذا وهذا كوريسبون لهذا وهذا كوريسبون لهذا. دونك غتعرف بلي هاد ليماج راه عندك بحال هنايا. كيفاش غادي نديرو؟ قلنا كل واحد عنده ديسكريبتور. دابا شفنا كيفاش غادي نحسبوا الديسكريبتور. دابا هذاك البوين بي 1 هذا بي 2 هذا بي 3 هذا بي 4 هذا مثلا كي 1 كي 2 كي 3 كي 4 بي 6 بي 7 مثلا بي 5 بي 5 بي 6 مثلا. ياك هادو لي بوين دانتيغ هادو لي بوين دانتيغ. شدير تتحسب الديستونس مينيمال. تتحسب واحد تيعطيك هو تيكون هو عاطيك مثلا واحد السوي. تتحسب الديستونس بعدا ما بين كل بوين دانتيغي و الاخر. تتحسب الديستونس ما بين لي ديسكريبتور ديال هذا مع كاع الاخرين. دونك مثلا بالنسبه للبوين 1 تتحسب الديستونس ديال ديك البوين مع الكي 1 الكي 2 الكي 3 الكي 4 باستعمال ديك الديسكريبتور. عارفين الديستونس حنايا كي دايره. الديسكريبتور هذا عندك فيه مثلا 4 وهذا عندك فيه 4 وتتحسب الديستونس. تتحسب عاد الديستونس ما بين بي 2 و كي 1 كي 2 كي 3 طق بالنسبه لكاع لي بوين. وفي الاخر تتلقى مثلا بي 1 تتولي تخرج في واحد بي 1 مثلا ها هو شكون اقرب واحد ليها هو كي 1 بي 2 ها اقرب واحد ليها هو هذا. صافي من بعد تستنتج على حساب واحد لو سوي عندك. مثلا الا كانوا عندك كاع لي ديستونس مثلا صغر من واحد لو سوي يعطيك لك بروف مثلا تتقول له اذا راه هادشي اللي في هاد ليماج راه نفسه معاود في هاد ليماج هادي. واحد البارتي اللي معاوده هنا معاوده هنا دوك لي بوين دانتيغي. هاد البارتي هادي نشوفوها ديطايي هي في ليكزارسيس الاخر ليكزارسيس 4 ليكزارسيس 3. دابا هنا ما مشيتش انا بهاد لي نوسيون بهاد لي كيسيون ديال البروف وكذا مع كانوا هو اصلا ما كانش قرا هاد لي كيسيون هادو. دازنيش نشرح لنا البرانسيپ كي داير. دونك المهم نتوما البرانسيپ راكم شفتوه وكاع لي زيتاب شفتوهم وديك الساعه تحاولوا ديروا كوريسبوندونس مع هاد لي كيسيون. دابا هنا الكيسيون 4 كيف ما تشوفوا هما هادو لي بوين دانتيغي ياك اللي عندنا هنايا. هنا عندك كي 1 كي 2 كي 3 كي 4 كي 6 بوين دانتيغي هنايا وهنايا 7 بوين دانتيغي. تيقول لك دوني لا ماتريس دو سيميلاريتي اونتر سي بوين دانتيغي كوريسبوندونس اونتر ليماج الاولى وليماج الثانيه. كيفاش نديرو نحسبوهم؟ ساهل. هاد لا ماتريس دو سيميلاريتي ها هي ماتريس دو سيميلاريتي اكزرسيس 3 هذا ماتريس دو سيميلاريتي ماتريس دو سيميلاريتي. تحط هنا لي بوين دانتيغي ديالك مثلا كي 1 كي 2 كي 3 كي 4. نشوفوا حنا بالنسبه لهاد ليكزرسيس ديالنا غنخرجوه كي 6 عندك بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 بي 5. غنديروا الماتريس ديالنا هي هذه. هذه هي الماتريس ديالنا. كيفاش نديروا نعمروها تنحسبوا الديستونس دوني لا ماتريس دو سيميلاريتي اونتر لي بوين دانتيغي. دابا هنايا الا لاحظتوا هما في كل ما بين كل بوين و بوين عطينك لي ديستونس. دابا الديستونس ما بين بي 3 و كي 1 هي 0. الديستونس ما بين بي 4 لا ماشي 0 هذه 0 ديال هذا ها هي 0.8. ما بين بي 4 و كي 3 هي 0.8. واللي ما عطيكش مثلا ما بين كي 1 و بي 5 ما كايناش. تتعني ان ديك الديستونس انفيني يعني ما بيناتهمش كاع واحد العلاقه ولا شي حاجه بحال هكا. دونك حنا شنو غنعمرو؟ نجيو لكل بوين ونشوفوا لي غولاسيون اللي عنده معاياش. مثلا بي 1 هاد بي 1 هذا هو مع من عنده مع كي 2 0.9 غنكتبوها عنده مع كي 2 0.9 الديستونس بيناتهم ومع كي 6 0.8 اللي بقى كامل بلس لانفيني يعني ديستونس بلس لانفيني. صافي نعمرو الطابلو غتكون هنايا 0.9 باش بلا ما نضيعو الوقت 0.8 0.6
0.8. هنا عاوتاني 0.8 0.7 0.7. اللي بقى كلشي هادشي اللي خاوي هي بلس لانفيني. هذه الكيسيون الاولى حنا ساليناها. الكيسيون الثانيه شنو تيقول؟ Désambiguiser les appariements multiples résultats de la mise en correspondance initiale. Désambiguiser les appariements multiples résultant de la mise en correspondance initiale. يعني هنا تيقول لك رجع لي كوريسبوندونس ما بين كل بوين بوين. رجع لي P1 مع من اسوسيه، P2 مع من اسوسيه، P3 مع من اسوسيه، وهكذا دوالي. كيفاش غندير نعرف هذا الشيء هذا؟ كيفاش غندير نعرفو؟ تتبدا من الاول. تتبدا عندك مثلا تتبدا من الاول. شو تتشوف المينيموم ديال لي ديستانس اللي عندك. شنو هي اصغر فالور هنايا كاينه؟ 0.6 ما بين P3 و Q5. دونك اوتوماتيكمون صافي P3 Q5 غتاسوسيه مع P3. يعني بحال تقول هاد البوينتير تيشبه لهاد البوين دانتير. اون فوا غادي ديرها زول P3 صافي حيت اسوسيتيه لواحد البوين، و Q5 زولو حيت اسوسيتيه لواحد البوين. دابا المينيموم شنو هو 0.7. كاين هنا وكاين هنا. دونك هنا تقدر تعزل اللي بغيتي. كاين هنا وكاين هنا. غناخذوهم بجوج. ماشي يمكن لك تعزل اللي بغيتي، ناخذوهم بجوج. P4 مع Q6 و P5 مع Q4. دونك Q6 عندنا مع P4 و Q4 مع P5. اش غادي نديرو؟ P4 ساليناها مع Q5، هادي ساليناها مع هادي. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا واحد اللي هو 0.9. نضربوا على هادشي، تنضربوا على هادشي حيت سينو غتبقى تبان لك بقى يسحب لك راه شي وحده اخرى هي اللي مينيموم. دابا بقات مينيموم هي 0.9. ها هي هنايا وهنايا صافي. حتى هي بجوج غنديروهم. غتجي Q3 مع P2 و Q2 مع P1 و Q2 مع P1. هذه هي تديزامبيغويزي. تتولي تقول كل بوين ولا ما تيشبه. دابا الا طبقنا هادشي هنايا في هاد الشيما اللي عندنا، غتلاحظ باللي راه هاد الشكل تقريبا بحال هاد الشكل، بحيث هاد البوين الا قلبناه، المهم الا قلبناه غيجي كل بوين والكوريسبوندون ديالو. فاش تقلب غتلقاهم نفسهم اللي طحنا فيهم هنايا. دونك هادشي اللي كاين. هادي الديستونس شحال كانت بيناتهم؟ هادي الديستونس هنايا 0.7. هنا 0. لا هنا 0.6. هنا 0.7 0.7 0.8 0. عندي شي حاجه غلطه هنا. لا 0.9 0.9 صافي. دابا هنا يقدر يعطيك هو واحد السي مثلا، يقول لك حنا ما ناكسبتاوش الا كانت الديستونس كبر من واحد. الوغ هنا كاملين صغار من واحد، دونك كنأكسبتيوهم كاملين. نقدروا نقولوا ان هادشي اللي في ديك ليماج نفسو اللي في هاد ليماج. كاين فرق غير ديبلاسمون كذا. كيسيون الثالثه شنو هي الاخرى؟ Donner une hypothèse sur la nature de la transformation affine ayant transformé l'image I1 en image I2. يعني عطيو لا ناتور دو لا ترانسفورماسيون افين. ما عرفتش هنايا المهم تيبان لي ما عقلتش على الريبونس اللي دارنا، ولكن المهم تبان زعما ناتور دو ترانسفورماسيون هي مثلا روتاسيون ولا شي حاجه بحال هكا. حيت مثلا هذه بحال اللي درنا لها روتاسيون وعطاتنا تقريبا هي هذه تقريبا، يعني راه ماشي بالضبط. صافي هادشي اللي كاين في السيفت وكذا، راه هادشي اللي خص الواحد يعرف. صافي.